جوري عمرها 6 سنوات، طفلة فلسطينية لاجئة في مملكة السويد، ترفض الهجرة السويدية من حال الإقامة. حالها كحال ما يقارب 5000 لاجئ فلسطيني وفلسطينية، والسبب كما تدعي الهجرة أن فلسطين بلد أمن. Many people in Gaza wanted a political response to the miserable situation there. والذي أدى حتى الآن إلى استشهاد 26 فلسطينيا على الأقل، وانتهاكاتها للقانون الدولي يشجعها على الاستمرار في ارتكاب المزيد من الجرائم في حق أبناء الشعب الفلسطيني. المقاومة الفلسطينية قال للجزيرة: Gazan authorities say dozens of people were wounded and several killed in the bombings, amongst them a mother and baby. Everyone's pretty much scared to come out of their homes right now, and they're expecting it to get worse. I'm scared. As the day wore on, the number of people injured and killed kept rising. It's loss of life since these protests began. We live in the hell in Gaza. There is no life in Gaza at all. There's nowhere safe in Gaza right now. منذ أكثر من 3 شهور يعتصم اللاجئين الفلسطينيين المرفوضة طلبات لجوئهم في السويد في قلب مدينة غوتنبرغ السويدية، احتجاجا على القرارات السلبية الصادرة بحقهم من الهجرة السويدية تحت تعتيم إعلامي محلي ودولي على قضيتهم. فلهم حصلوا على إقامة وأكملوا مسيرة اندماجهم، ولهم حصلوا على ترحيل إلى أوطانهم. من أمام مكتب الهجرة يقف المتظاهرين الفلسطينيين وقفة سلمية 2 إلى 3 مرات أسبوعيا بشيوخهم ونسائهم وأطفالهم في أجواء اسكندنافيا الباردة. في هذه الوقفة احتشد عدد كبير من أفراد الشرطة، وكانوا على وشك تفريق المحتجين بالقوة، فما زاد من المحتجين إلا إصرارا على المطالبة بحقوقهم والجلوس أمام المدخل الرئيسي وشل حركة العمل في مكتب الهجرة تماما. He said if this people they would leave, but if you just bring someone from the site to talk with him, or he goes. ولا كمان البوليس هاي دولة ديمقراطية محترمة، وانتوا عشان الظروف اللي مريتوا فيها وكل الكلام هذا تصرفتوا بالطريقة هاي، واحنا شرحنا الكلام هذا. فانتوا لو تصرفتوا بالطريقة اللي انتوا قاعدين فيها وانتوا قاعدين سلمين وطالبين حقوق، وناس معهاش معها ترحيلها 20 سنة وما ترحلتش، اللي معهوش إقامة له حق يتظاهر بشكل سلمي ويوصل رسالة جميلة. واللي بتعملوه اشي جميل، انا مقتنع هيك وانتم مقتنعين، بس نضلنا بالشكل الصحيح. وهذا اللي طلبناه من البوليس، قلنا له ما تستخدمش اي شيء سيء عشان يضلهم الناس يتعاملوا بشكل لطيف ومحترم. Or he's from the immigration. He's from the police. But you know, we understand how police is nice. Yeah, but migration. We can't solve the problem here. بقول لك أدم صار له ساعة. كله احنا 200 جيت تعال.
كل واحد ساعة بنوموا فينا قاعدين، صار لهم ساعة بنوموا فينا بهدوا فينا، هذا كلام غير منطقي. صار لهم ساعة بهدوا فينا عشان هدوا فينا. كيف على فلسطين؟ أول واحد جاب يجي بتزيد بسرعة. إنما النصر ساعة صبر يا جماعة. يا رب إن الله مع الصابرين. أنا قاعد بوكس. احنا خايفين عليهم. يلا ان شاء الله جيد. So they didn't feel him there. جيت من غزة أنا عملت الماجستير تبعي وقدمت لجوء يوم 29/12 وكانت مقابلتي الثانية يوم 14/12 يوم 14/2 آسف يوم 14/2 المقابلة تبعتي الثانية. وبعدين رحت على المحامية يوم 3/3 أوقع على أقوالي عشان تروح الأقوال، وراحت الأقوال يوم 4/3. يوم 10/3 بعد 3 أيام شغل، ارفع الجمعة والسبت، ارفع السبت والحد، بطلع معك الشغل كامل 3 working days only يعني. This is the only days that they study my case. بعدين اجى قرار بالنفي بالترحيل بالرفض بعطني بالترحيل. اسباب الرفض اللي اعطاك اياها ايش؟ بقرا في الاسباب الرفض يعني. يا سيدي سيبك من الاسباب، بقول لك ان غزه امنه وغزه بلد وغزه هذا وهذا كلام مش صحيح. انا طالع من غزه الى 10 سنوات بدون ما تبرر، معروف الوضع من غير تبرير بالضبط. بس في احدى يعني انك انت بدك تقرا الكيس تبعتي وانا جاي في طالب، انت حاطط حاجتين غلط. دخولي للسويد غلط، طريق غلط، جوازي عندك يعني. انت لو غلبتي حالك دقيقه واحده ودقيتي على الجهاز مين محمد، اذا انا معطيك الاقوال واقوالي صحيحه يعني مش خاطئه ولا المترجم كلامه صحيح، انت مش مطلع. لما طلعت الابسولوت اللي هو النتيجه الريزولت، كاتبه اسم الجامعه غلط وكاتبه تاريخ الدخول البلد يعني غلط. اصلا يوم التحقيق يا سيدي، يوم التحقيق بحكي معاها، كل ما بدي ادخل في الديتيلز تقول لي ما فيش ديتيلز تحكيش. يا راجل مقابلتي انا 45 دقيقه، كنت مخلص قصه 10 سنين اختصرتها ب 45 دقيقه والله العظيم. كل ما بدي احكي لها طب يا عمي بدي احكي في الديتيلز، تقول لي الديتيلز مش مهمه. طب بدي احكي في هذا مش مهم. احنا رؤوس اقلام يعني لا تحكي لنا في التفاصيل. احنا بالضبط بقول لك رؤوس اقلام بتاخذ بس راس القلم من فوق. شفنا في كبار في السن، فاروح اجيب لهم مي، مساكين يعني كبار في السن وصارنا فتره طويله، احنا تقريبا 3 ساعات، فاروح اشتري لهم مي ونرجع للوقفه. ايش صار؟ فات ثائر، خلونا نرجع شوي لورا. فات ثائر؟ بدكم مي؟ لانه فات يتفاوض معاه مي. طيلة 3 أشهر كانت الهجرة ترفض الاستماع لمطالب المحتجين، إلى أن قبلوا لقاء شخص واحد. هذا الشخص هو القائم بأعمال الاعتصام والمتحدث باسم المحتجين، ويدعى ثائر، وهو أيضا أحد الأشخاص الذين تضرروا من قرارات الهجرة السلبية. فهنشوف نتائج هذا الاجتماع. طبعا راح يجتمع من أحد المسؤولين الموجودين في مكتب الهجرة، لعله إن شاء الله خير. احنا ننتظر ونشوف القرار أو الأخبار اللي راح يطلع فيها. انت قاعدة معايا عينيك يا يلا ها العين ليكي ليكي احنا الاثنين قضائي. برافو. ايش صار؟ احنا قاعدين في الخيمه، خلينا نستنى. يعني ايش اللي وصلته؟ ايش يعني اعطينا الجميع انه احنا ناس ميتين. انت جيت مبسوط، انت جيت مبسوط هان على في شيء من الاخر. انت جيت مبسوط. يلا ليش جيت مبسوط؟ بدها تكلم دائرة الهجرة والبرلمان عشان يعملوا تغيير القرار للفلسطينيين، ولكن هذا انا بقدرش احكيه وما بصدق حد الا لما اشوف الملموس. بداية
الموضوع حلقات حيرتمم عند محمد كسواني والمفاوضات المباشرة مع محمد كسواني، ومحمد كسواني أفضل واحد يعمل الكلام هذا. اسمع طب اسمع ايش الآن؟ احنا هان واقفين مش مروحين لما نجينا اتصال من ابو ادم اقول لي روح خلاص يلا اتفقت معه. اول اشي بتشكركم كلكم جميعا، كلكم بدون استثناء، كلكم، لانه بفضلكم ما وصلنا للي وصلنا له اليوم. هذا واحد. اثنين، ببوس روسكم كلكم من صغيركم لاكبر. لا تبوس. جيب الخط اللي حكيت عنه. ايوه اليوم استلمنا الخطوه الثانيه. الخطوه الثانيه اليوم بتدل على نجاح مهم جدا جدا، وهلقيت مديرة الهجرة هان تواصلت مع ابو ادم وحكت معاه، وهلقيت الكونتاكت ما بينها وبينه. فاللي احنا وصلنا له كتير كتير كويس، والمطلوب منا للمرحلة الجاي انه احنا كمان ما نستهترش، ولازم نصعد من الاعتصام عشان نصل للحل السريع واللي بحقق مطالبنا جميعا.